مشاهدي اوريزون تي في، مرحبا بكم معنا في هذه الحصه الجديده من برنامجكم تكتيك مونديال. تكتيك مونديال، ما عرفتش واش الصوت كيتسمع مزيان لانني هنا انا ما كيتسمعش ليا مزيان الصوت ديالي انا بالضبط. كنذكركم اليوم في تكتيك مونديال غنرجعوا لمباريات كارت فينال ديال لا كوب دو موند او ويتيام فينال دات كارت فينال، واللي كنا غنعيشوا مفاجاه بين قوسين اخرى، ولكن من بعد رجع المنتخب بلجيكي بقيادة إيدن أنزار ودي برون، وخاصة المدرب ديالهم مارتينيز اللي عرف كيفاش يرد المنتخب ديال بلجيكا في هذه المقابله هذه. مارتينيز المدرب السابق لإيفرتون اللي عرف كيفاش يرد المنتخب البلجيكي اللي يقدر يقلب النتيجه ديال الخساره ديالو الى انتصار. وكانت شيء اللي هو جميل في هذه المقابله تابعناها، اللي كان فيها فرجه كبيره وكانت فيها تشويق كبير. 3-2 في اخر ثواني ماركا ناصر الشاذلي، ماركا فليني اللي دخل هو وماركا فيرتوغان، ولكن قلب اللعب وشفنا كيفاش لعبات بلجيكا وتأهلات. شأن البرازيل في مباراة قوية، ولكن في الشوط الثاني سيطر المنتخب البرازيلي وعرف كيفاش ينتصر بقيادة نجمه الكبير اللي تيخلق اون بوليميك. وانتم كيفاش شفتوها نيمار بالتمثيل ديالو، حتى انه المدرب ديال المكسيك وصفوه بالممثل. بعض اللقطة اللي كانت وقعت لنيمار اللي ماركا البيت الاول وكان لوريجين ديال الانتصار ديال المنتخب البرازيلي. واش نيمار ارتاح في هذيك لا بليسيور؟ ارائكم حتى على لي كاليف ديال لا كوب دي موند، على السامبا واش غادي اللقب السادس، على هاد لا كوب دي موند شنو هي الدروس اللي كنشوفوا منها، واش وصلت العلاقه النهايه ديالها بين الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم وهيرفي رونار، شنو هي الاختيارات، واش لاعبين منتخبات كاس العالم تشتوا، لان شفنا بزاف الواقع اعتراض بعد كاس العالم. تصريح بن عطيه ما وقع لامين حارث ولو هو مساله شخصيه، ثم هاد اللغط اللي كاين على لاعبين المنتخب الوطني المغربي. هادشي كله نناقشوا مع الاخوه اللي حاضرين معنا في بلاطو ديال تكتيك مونديال اليوم. وارائكم اليوم الزميلين الصحفيين سي احمد طلال عن موقع لو سي تي في. اهلا سي احمد. تحيه لك سي امين، تحيه لسي توفيق وجميع مشاهدين اوريزون تي في. مرحبا سي احمد. وكذلك سي توفيق سناشي صديقي وزميلنا الصحفي، وخاصه ب سميت مشات ليا هي اسبانيا بيان سور اس ودابا تمشي ليا حيت اسبانيا خرجت طارت. شنو من بعد سوء التفاعل ديال الاسبان مع الخروج ديال المنتخب الاسباني؟ اهلا سي توفيق. تحياتي سي اس ارابيا طلال، وشكرا لمتتبعي قناه اوريزون تي في. مرحبا، شكرا لكم. اراكم غتستقبلوها مكالماتكم في الرقم اللي غتشوفوه بعد قليل 069 28 52 82. احمد طلال كوب دي موند غدا كنشوفوا لي زافيش مفاجات. كرواتي كتأهل بصعوبه مع المنتخب الدنماركي، المكسيك حرجت البرازيل في الشوط الثاني جري البرازيل، وبلجيكا كتأهل حتى الدقيقه 93 و50 ثانيه. تفضل. واولا لي سوربريز اللي كانوا في هاد لي 16 دو فينال نبداو بلا سوربريز الاولى ديال لا روسي اللي كانت نهار السبت اللي حيدت اسبانيا، اللي تكاليفوا على حساب اسبانيا 1000 باس 1000 باس بدون نتيجه. هنا فين كتعرف بان لا ريغل اللي خارجه في الفوتبول دوميني سني با غاني، امور واضحه وباينه. كتشوف بان المنتخب الروسي ما لعبش كره، فجا ضربه جزاء اللي عليها سجلوا الهدف. في لي بينالتي بان المنتخب الروسي اكثر ثقه، حيت يمكن نقولوا الضغط كامل كان على المنتخب الاسباني. اليوم عاوتاني شفنا كان غيكون كما ذكرتي قبل قليل، كان غتكون مفاجاه اخرى ديال الفريق الياباني على البلجيكي. شفنا بلجيكا باللاعبين ديالها قدوا يهزموا اللاعب المنتخب الياباني. شفنا الحضور الكبير ديال لي فرانكو ديال لي ماروكان بلج في المباراه كبيره كيمثلوا بلجيكا. ولكن حيت الا قلنا فرانكو غنمشيو نعسوا مغاربه، هي مغاربه لا تناقش. ولكن شفنا الاضافه اللي عطاو ولا ناصر الشاذلي ولا مروان لعب ميطا ومشى. مي بون سا ريست اون بيرت بوغ ليكيب المغربي. لا تناقش غير باش نكونوا السامبا برازيل بقياده نيمار. واش غادا كتبان بزاف الناس كيقولوا هذا هو المرشح الاقوى بعد خروج ارجنتين المانيا واسبانيا، وما كايناش طاليان وما كايناش هولندا. اللي شاف المستوى ديال المنتخب البرازيلي في المباراه الاولى امام سويسرا ما يقولش بانه مرشح للفوز بكاس العالم، يعني التعادل هدف اللي مثليه. والمنتخب السويسري كان قدم واحد المباراه رائعه ورجع في الشوط الثاني. من بعد بدينا تشوفوا بان المنتخب البرازيلي تيدخل او فيغ اي ميزور في هذه البطوله، ولو انه خدا
يعني كانت عنده صعوبه كبيره في تجاوز كوستاريكا في الجوله الثانيه، يعني فقط في اللحظات الاخيره سجل جوج ديال الاهداف وبهم رجعت شويه ديال الثقه خصوصا اللاعب نيمار، لانه ذاك الهدف اللي سجل لحظه من بعد هذيك المباراه البكاء ديالو وكانه بدات كان نوع من الثقه اللي فقدها في نفسه. دوز واحد من الوقت اللي صعب. بعد بيان سور من بعد شفنا لعبوا اليز اللاعبين البرازيليين في المباراه ديال صربيا، انتصروا يعني بفعاليه اكثر. وفي المباراه ديال اليوم رغم البدايه القويه ديال المنتخب المكسيكي يعني في الشوط الاول شفنا كيفاش قدروا اللاعبين خصوصا نيمار يعني كان مؤثر وفعال نيمار في المباراه بكاي ديال اليوم. ممثل كوميديا، هاد الاوصاف اللي تعطيو شنو كيبان لك في هاد القضيه؟ واه كاين شويه الكوميديا يعني شفنا نيمار كيفاش سقط وحاول يمثل بانه راه مألم ومضروب في حقه، يعني ما كانش اصابه. ولو الاربيط رجع للفار ما عطاه والو، ما عطاه والو، ما عطاه لا هو لا لعب انذار لا حتى شي حاجه يعني. ولكن بون كوتي جو اللاعب كان مؤثر، شفنا كيفاش الهدف مشى صنعوه هو، مرر تمريره رائعه والديماركا ومشى. كنت تلاقيت معك في الاول السنه وقلت لك راه غنتلاقاو مع روسيا كارت فينال كوب دو موند، كنتي تقدر تتراهن معايا على هادشي؟ المغرب لا روسيا. روسيا كارت فينال لا اعتقد، لانه روسيا حتى واحد ما كترشحها نتجاوز الدور الاول، حتى يعني في الدور الاول الهزيمه ديالها مع الاوروغواي خلات الناس كلهم تعتقدوا بان المنتخب الروسي يعني خارج. والبارح الا شتي الشوارع ديال روسيا يعني الناس ما مصدقينش نهائيا الوصول ديال المنتخب ديالهم للربع النهائي، تعتبروا انجاز كبير جدا. الناس نقراوها، المكالمات غنتواصلوا معها مازال ما السي احمد طلال السي توفيق السناجي. ناخذوا اول مكالمه. الو السلام عليكم. الو السلام عليكم سي محمد علي. مرحبا خويا، الاسم والمدينه؟ معك ابو نوفل من تونات. تفضل سي ابو نوفل. تحياتي لك والسي توفيق الصناجي والاخ اللي معكم سي طلال. سي طلال وي. السي توفيق كيعجبني بزاف هذاك الصحفي هادئ في الكلام ديالو. وهذه كشخص هادئ. الله يحفظك الله يبارك فيك. نعم كشخص هادئ سي توفيق، هذه طبيعته. هما يعني صراحه هذه الخاصيه كاينه عنده عند السي رياض وعندك السي امين، يعني واحد الناس كتكلموا بواحد يعني بطريقه هادئه ولكن بطريقه مفيده. الله يبارك فيك. هو السي امين لاحظت انا واحد القضيه بزاف ديال التحليلات كتقول بان كاس العالم هذا ضعيفه. انا شخصيا ويعني هادو جوج نسخات، النسخه ديال 2014 وديال 2018 كتجيني 2018 افضل من 2014. ولماذا؟ علاش الناس اللي كيعتبروها انها ضعيفه كيعتبروها ضعيفه بمعيار واحد، ان المنتخبات الكبار خرجوا. واش هذا معيار كافي باش اننا نحكموا على نسخه ناجحه ولا ما ناجحاش؟ نهائيا. هذه النسخه هذه النسخه في مستوى غير هو اللي خص يعرفوا الناس، هو ان العالم كيعرف التقلبات وكاينه قوه صاعده كتظهر جديده سواء على المستوى الكروي او على مستوى اقتصادي مثلا، يعني كاين تغيرات. ومن بين التغيرات ان ظهور المنتخبات الجديده هذا في حد ذاته راه تطور كره القدم. كاين منتخبات اللي بقات جايه لهاد كوب دي موند عول على التاريخ، منهم الارجنتين عول على الاسطوره، وديك الاسطوره بالمفهوم ديالها من غير الاسطوره ديال ميسي، المفهوم ديال الاسطوره هما غادروا. بالنسبه لكرواتيا البارح انا شخصيا ما كنتش باغيهم يدوزوا، كان الدنمارك كان احسن بكثير. الدنمارك كان احسن والكره كان ممكن نصف الدنمارك، لان منتخب بحال الدنمارك ويلعب بديك الطريقه هذيك حتى لديك المستوى هذاك كان خصو يدوز. على مجملا انا شخصيا يعني كنستمتع بهذا كاس العالم، مباريات المستوى حتى المقاهي بدات كنخوى شويه وبديت كنستمتع. انا كنلقى راحتي كتفرج في الكره ديال بصح. لان من بعد خروج البارسا والريال ميسي وكريستيانو وخروج المنتخب المغربي ولات كنرتاح من ناحيه المباريات. كاين اللي سالى عنده كاس العالم خروج المنتخب المغربي، سالى عنده كاس العالم لا هذا حق ولكن ماشي خرج المغرب بقيت كتبع تقول كاس العالم ضعيفه. هذا كاس العالم ضعيفه. وسميتو خروج ميسي وكريستيانو حتى هو اثر شويه، لان خروج ميسي وكريستيانو راه ما تيلعبش لعاب بوحدو، انا ما يمكنش يلعب لعاب بوحدو، راه ما يمكنش. لا ولكن عندهم شعبيه كبيره في المقاهي، عندهم وزن. بالنسبه لواحد القضيه السي امين، دابا الا تورنوا ديال التنس كبيره ما شتيش فيها فيدرير ونادال ما تقدرش تفرج فيها، ولكن ولو انه هذيك لعبه فرديه ولكن لانهم هما عندهم سميتهم كبيره. بالنسبه للقضيه ديال هيرفي رونار والجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم كتبان سالات العلاقه بكل بساطه. السي امين هيرفي رونار انا بالنسبه لي المرحله ديالو مع المنتخب المغربي سالت. غنشوف واش كيتفقوا معك اخوان. سي توفيق
سي نوفل تيقول رسالات. الا بغينا نجزموا يمكن تكون رسالات بالنسبه بالنسبه لك دوك لي تويت اللي تيدير ودوك المسائل اللي تيدير، نقدروا نقولوا بانه رسالات، ولكن حنا واش باغيين يمشي ولا يبقى؟ انا الراي الشخصي باغي يبقى، ولو انه سي احمد. انا كنشاطر الراي ديال المستمع اللي قال يمكن وصل يمكن نقولوا لو سومي ديال البيرفورمانس ديالو. فشفنا بان ايرفي رونار حقق واحد الانجاز واللي مجموعه جوج المغاربه كيتكلموا عليه. ما المنتخب الوطني المغربي ما تكاليفاش صافي 20 طون لا كوب دو موند. شفنا هذا الاكسبلوا الان، ولكن شفنا مجموعه من الاخطاء، ماشي نقدر نقولوا اخطاء تكتيكيه، ولكن كانوا يمكن اخطاء ديال يمكن نقول المدرب ما مولفش لا كوب دو موند اللي خلات المغاربه ياخذوا هذا ماشي هذا القرار. ولكن كاين مجموعه ديال المغاربه اللي ماشي مع الاستمراريه ديال ايرفي رونار. ويمكن توفيق كيشوف بان كاينه لا كان 2019 استحقاق اللي غيكون مهم للمغاربه، ولا كونتينيتي تقدر تكون. هذه اراء تختلف وهي بجوج محقه. بالنسبه لي انا مجموعه من المغاربه انا تشوف المجموعه. سي ابو نوفل نرجعوا نناقشوا. تفضل سي ابو نوفل. هو السي امين الا حطيتي واحد القضيه، ايرفي رونار كيبقى واحد الانسان فرنسي، وهو واحد الانسان براغماتي منفعي، كيقلب على المصلحه الشخصيه اكثر ما هي المصلحه ديال ويحقوا. وهذا حقه. هو ما قالش تجيب لي نهار الاول، انت جيتي خصك تقبل شخصيته. هو هذه مساله شخصيه ديالو، من حقه، لان السيد عنده اهداف وعنده طموح، ومن الاهداف والطموح اللي عنده هو اهداف ماديه. اليوم رونار من بعد هو اللي طرحت عليه قطر في 4 سنين ديال لي فاكونس قبل لا كوب دي موند، راه كنظن غيقول فولونتي مرحبا. لا راه غادي يمشي. هو شوف، هو رونار ماذا من بعد التجربه الناجحه سواء مع كوت ديفوار او زامبيا كينقصوا واحد القضيه هي المشاركه في كاس العالم. من بعد ملي غادي ياخذ دابا، من بعد ملي غادي ياخذ منتخب جديد يقدر يكون الجزائر او مصر. لا ثق بيا بانه ولا جاتو قطر صعيب ياخذ الجزائر او مصر. لا انا عطيتك مثال، انا عطيت اكزومبل. يعني هو ايرفي رونار هذه هي واحد القضيه اللي زادت في السي في ديالو، هو انه يسال كاس العالم، عنده مشاركه في كاس العالم، وداك التعاطف وخرج هو بالكاميرا وزويوان وبكى وهذا، ورا المنتخب المغربي كان وتصدم من الفار. هذه راه تتلعب حتى هي في شوف هذيك كتدخل في الشخصيه ديال الانسان، وبزاف ديال قال لك هذيك. شوف هذه مساله شخصيه. هو انا كرايي الشخصي، انا بالنسبه لي السي فوزي القجع حقق بزاف د المكتسبات. ايرفي رونار كيبقى مدرب عادي. الدوله المغرب كان قبل ما يكون ايرفي رونار، وكان عندنا منتخب قبل ما يكون منه. يعني الا كان انت ماشي مشكل عندك يمشي ايرفي رونار. سي ابو نوفل اخر نقطه باش ناخذوا ناس اخرين. تفضل. انا شخصيا ما عنديش مشكل يمشي ايرفي رونار، غير هو الطريقه باش غيمشي ايرفي رونار ما خصهاش تخلق الضجيج. خص تكون واحد الندوه صحفيه مثلا يقولوا السيد الا مشى يجي السي فوزي القجع يشرح للناس ان السيد سالت الكونفا ديالو. لا تيبان من خلال اللي حيت خصك تكون كتفهم بين السطور، وكنظن انك اذكى من انك ما تفهمش. كنعرف انك غتفهم مزيان. شكرا بزاف سي ابو نوفل، وتبعنا الا سمعتي ان ايرفي رونار ملي تيخرج كيتويتي تيقول لك هذاك الشيء اللي كيتقال في الميديا راه ماشي هو هذاك، وانا راه ما جلست مع حد. شكون هو هذا الحد اللي تيقصد؟ هو جميع بيان في شخص شكون؟ فوزي القجع، حيت هو رئيس لجنه المنتخبات. سي امين جاني كيهيئ الجماهير المغربيه على لا ما تيهيئش، هو تيهيئ وتيهيج بالنسبه لهاد السي طلال. هذه المساله ديال التدوينه الاخيره هي في اعتقادي الشخصي انايا جواب على بعض وسائل الاعلام اللي قالت بانه ايرفي رونار تيحاول يبتز الجامعه الملكيه المغربيه، بانه قال لهم جيو خليو لارغيت وهذا اكسيتيرا. قال لهم انا راه ما دافعت على عطى دي كونديسيون ما عطيت حتى شي مطالب بارتيكولير لاي شخص، وما اجتمعت مع حتى شي واحد في الجامعه، دونك ما عطيت لا شروط لا حتى شي حاجه. هذا هو القصد في اعتقادي الشخصي. وبالنسبه للتدوينه ديال نهار السبت اللي كان فيها تيشكر الستاف ديالو كاملا على الوقت الساحر اللي دوزوا معاهم في كاس العالم اللي عمره ما ينساها. ودوا اون جينيرال فهاد التدوينه يعني تفهم منها بانه راه اكزاكتومون. وكاين نوع حتى من الشونطاج اللي كدير في الانستغرام، راه نوع من التهييج. ناخذ مكالمه. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. مرحبا خويا، معك نسيم من طنجه. تفضل سي نسيم. تحيه لك وتحيه للضيوف. شكرا مرحبا خويا، تفضل. الو سي امين. سي نسيم، ودابا دخلت هي مكالمه في مكالمه. سي نسيم مشى معنا. الو وي السلام عليكم سي امين. شكون معايا؟ مع عثمان من كازا. انا السي عثمان. كتبغي يعاود يتصل بينا السي نسيم لان ما عرفتش كيفاش دخلت لي مكالمه. اعتذر لان حدايا التليفون بورتابل. اعتذر، دخلت لي مكالمه في مكالمه. كنعاود نشكروا السي نسيم ونقول نطلبوا منه يعاود يتصل. تفضل سي عثمان. صباح سيدي كلشي بخير. الله يبارك فيك. تفضل سي عثمان. تحيه للضيوف ديالك الكرام. شكرا.
بالنسبه للموضوع الاول ديال لا كوب دي موند بون شفنا هذا العام باللي دابا واش البرازيل كتبان لك صراحة غدا السادسه، الناس بزاف كيرشحوها ولو انه الخصم ديالو بقى في الفينال بلجيكا. تفضل. السي امين صراحه الا مشينا شغل لو بابيي انا كنظن باللي فرنسا هو المرشح رقم واحد. الا مشينا شغل لو بابيي انا بالنسبه لي فرنسا هو المرشح رقم واحد، حيت فرنسا كاينه لا بروفوندور ديال البون. ودابا تخيل دابا فرنسا شحال ما كيرشحها الاعلام الفرنسي ما راضيش لا على ديشون ولا على الاختيارات ديالو ولا طريقه التسيير ديالو المباريات. والسي امين ما عرفتش كتشاطريني الراي، انا كنتبع بزاف لي زيميسيون في فرنسا سورتو اللي عندهم علاقه مع الكره، وصراحه لا كريتيك هما مولفين عليها العام كامل. انت كتشوف لي زيميسيون لا في جميع المنابر ديالهم ديما لا كريتيك. لا هما عندهم حلم هو انه زيدان يشد المنتخب الفرنسي. هذا حلم باغيين هما يحققوه. بزاف المحللين تما في فرنسا عندهم هذا الحلم بان زيدان يشد المنتخب الفرنسي. حيت واحد القضيه السي امين ما عرفتش حيت هما شحال هادي ما عاشوا ليدول ما عاشوا الستار شاد لهم الفرقه ديالهم. اكزاكتومون. الا شفتي واحد القضيه قبل واحد كيلكو جور قبل الماتش ديال الارجنتين بلاصه ما يهضروا على الماتش كيهضروا غير على زيدان. زعما صراحه في المنابر كلها واش زيدان غادي يجي عندهم هذا الحلم. اكزاكتومون. انا كنظن في هذا ملي هضرنا على هاد لابارونتيز ديال زيدان كنظن باللي زيدان غيكون هو المدرب المقبل للمنتخب زعما كيف ما كانت النتيجه ديال دي ديشان. بالنسبه لا فرونس انا كما قلت لك انا بالنسبه لي سي سورتو غدير الفارق بالنسبه لا بروفوندور ديال لو بون توش، حيت كما كنعرفوا لي جوور دابا هاد سي لا فان د لا سيزون سورتو اللعابه اللي مشاو بزاف في لا ليغ دي شامبيون. دونك كنظن بالنسبه لا فرنسا كاين دوك لي بيس دو ريشونج. انت كتشوف لو بون بالنسبه لفرنسا هو المرشح رونار والجميعه سالات. بالنسبه لي هذا الموضوع صراحه انا ما عرفتش السي اسامه السي امين بغيت نطرح عليك واحد السؤال الله يجازيك بخير. ما عرفتش علاش ديما من بون اونتر بارونتيز واش هذه نكسه ديال المنتخب ما عرفتش انا بعدا كيفاش غادي نسميوها، واش نكسه واش انجاز واش انا ما عرفتش صراحه كيفاش غادي هو الدروس عطاتنا انه من بعد 86 المنتخب ديالنا ما بقاش مزيان، من بعد 94 كذلك هو مثال، وتعود منتخب اخر بجامعه اخرى كانت افضل مؤقتا من بعد 98 وقع نفس الشيء. من بعد كندوك على لي كوب دي موند، وبالتالي واش التاريخ كيتعاود؟ واش ملي تنمشيو مثلا ملي توصلوا القمه تيطراو داك لي زيغو ماشي لي زيغو لي زيغو يعني داك جنون العظمه تيسيطر انني درت الاخر تيقول انني درت. دونك راه كاين هذا النقاش، راه شحال من واحد تيقول لا راه الجامعه والقجع هما اللي يعاونوه بزاف باش دار، وهو يمكن تيقول لهم لا انتم قبل مني 20 عام ما درتوا والو. راه تيوقع هذا النقاش هذا، وهذا واش هو اللي تيسيطر الله اعلم. هذه اسئله غنناقشوها مع الاخوان. بالنسبه لك انت غيكملوا ولا ما يكملوش؟ انا بان لي باللي صراحه لا من التصريح الاخير ديال السي القجع في احد الاذاعات التلفزيونيه في ميدي اف اكزاكتومون في ميدي ان بان لي من الهضره ديالو بون ملي قال باللي راه بان لك انك ودعتي رونالدو. اكزاكتومون تبارك الله عليك السي عثمان. باش ناخذوا ناس اخرين كنشكرك بزاف ونعتذر. تبارك الله عليكم. تبارك الله عليك انت شكرا. باش نرجعوا نناقشوا هذه النقطه مع الاخوان. بزاف الناس فهموا سي احمد بان رونالدو علاقته سالت مع المنتخب بالنسبه لهم. غير اونتر بارونتيز السي امين فاليك يمكن ان اكسبلوا ما دوش مورا 20 عام، ولكن المشاركه ديال المنتخب الوطني المغربي في هذا كاس العالم كانت من ناحيه لي ستاتيستيك كانت من اضعف المشاركات. واخا يمكن تعادلتي مع الاسبان، يمكن درتي ان بون ماتش كونتر البرتغال، ولكن راه نقطه وربحاتك ايران وربحاتك البرتغال. راك واخا سيطرتي في المباراه اكسيتيرا، ولكن راه ربحاتك البرتغال هما اللي داو لي 3 بوين. فلا لاحظتي في 98 كنا ا دو دوا دو سو كاليفي بور لي 16 د فينال، في 86 تكاليفينا، يمكن في 94 وهذه المشاركه ديال 2018 كتشبه لها نفس تفضل الكلام. لان المشاركه المغربيه حنا عندنا 5 ديال المشاركات، هذه ثالث احسن مشاركه. الاولى في 1970 ممكن تعتبرها ثالث اسوء مشاركه وثالث احسن مشاركه على اين، فهي ثالث احسن مشاركه من بعد المشاركه ديال 86 والمشاركه ديال 98 من ناحيه النقاط. من ناحيه الاهداف. سجل المنتخب الوطني المغربي 2 الاهداف في 1970 داخلين المرمى ديالك 6 ديال الاهداف. كدويت على المشاركات تهضر على الاحصائيات. لا الاحصائيات ولكن ما قالوا سي احمد راه فيه واحد النوع ديال انه
مقارنه مع 98 مثلا اخر لا ماتش 98 احسن ولكن من ما قلتها ما كانوش نفس الظروف، يمكن الظروف 86 98 احسن من المشاركه ديما ديالهم. يروج هذا الكلام فهو خاطئ. في 98 كنعاود نقرب مشينا كوب دافريك بوركينا فاسو دينا قريه وفي الاخر كاع فرقنا ديك الماكله اللي بقات. وهذا ماشي الماكله هو الظروف ديما موجوده في المنتخبات الوطنيه، يمكن قبل هذه ولكن الظروف ديما موجوده خاصه في عهد ديال الجنرال حسني بسليمان ومن بعد منه. تفضل. بالنسبه للاحصائيات ديال الفيفا في الماتشات بثلاثه ديال المغرب ايران المغرب البرتغال عدا المغرب اسبانيا، لانه المغرب اسبانيا شفنا الانكماش ديال الدفاع ديال المنتخب المغربي، وهذا امر عادي لانه اللاعبين الاسبان في وسط الميدان لا هما تيفرضوا عليك ومع ذلك تمكنا نسجلوا عليهم 2 اهداف وخرجنا بنقطه وتعادل، يعني هما خطفوا تعادل. دونك انت بالنسبه لك تقنيه الفار حرمتنا. الاحصائيات انا نشوف الاحصائيات الرسميه ديال موقع الفيفا الاتحاد الدولي تعطيك تفوق كبير جدا في النسب ديال باش ما بغيتي، لا في المباراه ديال المغرب ايران لا في المباراه ديال المغرب البرتغال. ولكن لا رياليتي سي توفيق راه بان المنتخب الوطني بالزياش ديالو بامراض ديالو اكسيتيرا افيك اون بون فورماسيون خرج بنقطه. هذيك بقات تطرح مزيان يكونوا رايين مختلفين، مزيان يكونوا رايين مختلفين. ناخذوا مستمع، غنرجع معاك ناخذوا متتبع الا سمحتوا السي توفيق والسي احمد. ناخذوا متتبع له. السلام عليكم. الو السلام عليكم. مرحبا خويا. يا سي امين بخير لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. الاسم والمدينه؟ معك حميد من كازا. مرحبا سي حميد. نسلم على الاخوه اللي معك في الاستوديو. شكرا تفضل. مرحبا. بالنسبه لي سي امين الراي ديالي انايا على المنتخب المغربي وفي اجمالا بعد المشاركه ديالو في كاس العالم، انا كيبان لي هذه المشاركه ما هي كارثيه ما هي مزيانه. بالنسبه للناس اللي كيهضروا، انا نهضر مع الناس اللي كيفوقوا واحد ليماج على المنتخب المغربي كانه كاين تطور في عند المنتخب الوطني المغربي. انا كنقول لهم بانكم ما خصكمش تسوقوا دي ميساج اللي هما غالطين للمغاربه. المغاربه الشعب المغربي راه تقريبا واحد 80% ما كيفهمش في الكره، كيتعاطف. حنا عاطفيين، حنا خلقنا. انا كما هضرت يا سي امين وديك الساعه نتناقشوا. حنا المغاربه خلقنا اللي كنتعاطف مع بعضينا، كنتعاطفوا ديك العطف وكنتعاطفوا مع ريوسنا، وهذا العطف كانت مولاتينا ونا كنتعاطفوا مع الفرق. لا العطف عندنا كيبدا من مشعليه الطوبيس من تما تيبدا التعاطف عندنا. العاطفه كتبدا عندنا من هنا. ما تنقولش انا راه جيت معطل انا راضي، ما تنقولوش هادشي. هذا العطف هذا راه ماشي في صالح تعاطف العطف التعاطف لا، التعاطف هذا ماشي في صالح يدخل العقليه المغربيه وسيرتو الاجيال القادمه. ونعطيك الدليل في الكره شنو هو. حنا في الكره تعاطفنا بزاف مع اللعابه ديال المغرب، تعاطفنا بزاف مع الجامعه، تعاطفنا بزاف حتى اننا ولينا في الاخفاق كنتعاطفوا معهم في الاخفاق. واخا نشرح لك عيني القضيه هذه. الاخفاق انا سمعتي تكون سريعه باش ما ناخذوش وقت الناس. لا سي امين شي حاجه مهمه. الاخفاق ما خصناش تعاطفوا فيه. الاخفاق تنحلوه. وهادشي كنقول الاخفاق تنعرفوا علاش وكيفاش، ماشي علاش وكيفاش. بوكوا يكونوا هاد لي كيسيون كنطرحوهم، وملي كنطرحوهم كنديروا ان بلون داكسيون باش البلون داكسيون يكون فيغ لافون باش نعرف باش نصحوا الاخطاء ديالنا. بالله عليك امين جبد الاخوان جبدوا 86 جبدوا 94 98 دابا حنا كنشاركوا مره وملي كنشاركوا اعطيني اشنو استفدنا واشنو درنا باش نطوروا نفوسنا. ونعطيك بان منتخبات طوروا نفوسهم. منتخب اليابان جرى على واحد هاليودزيش احسن المدربين وجاب مدرب وطني يعني مدرب ناخب ديالهم ومع ذلك الكره اليابانيه هادو هما اللي كنقولوا حقوا انجاز او لا داروا شي حاجه اللي ماشي كارثيه وماشي مزيانه بزاف. اشنا هي تاهلوا المجموعه اللي كانت صعيبه وحرجوا المنتخب بلجيكي اللي لعب على الكوب دي موند. حنا جبنا نقطه ما درنا والو كنقولوا لا غير ناقص يبقى لا مزيانين لا كذا. مزيان الاستقرار ولكن نعرفوا علاش راه الانسان ذكي راه كعاقب اللي عندنا شويه العاطفه وبدا كيلونسي لنا في الانستغرام وفي تويتر شان المدرب دراجه هو فاش كان جا قريد واللي فهم هذه المساله وبدا كيتعامل معاهم بلي تويت وبهذا فهمنا ذكي. الله يجازيك بخير. فهمت الميساج ديالي. ما نخليش واحد اجنبي فرنساوي بلجيكي هولندي يفهمنا نفهموا ريوسنا. لا سيدي ما نتعاطفش. اجي اخويا ريح. هاش خسرنا هاش معسكرات ريزرفينا بدينا ريزرفينا ايسلندا درنا واجي جلس معايا في الطابله درتي نقطه ونجي الماتش الاولى ايران لا راه ايران واسقنا ماشي سقنا ماتش ايران لا يا ربحاتك خصنا نقول علاش ربحتنا ماشي سقنا. دونك انت السي حميد باينه الفكره ديالك. واش رونالد كيبان لك سالت العلاقه ديالو بهادشي كنسمعوا مؤخرا؟
رونار ما خصوش نجلسوا معاه في الطابله. شوف امين، انا جو سي بروفيسيونيل، ما نقولش خصني نجري عليه وخصو يبقى، خصني نجلس في الطابله ونقول ليه سي نوران ها الريزولتا، ها لي بيجي حطينا، ها المسائل. حنا لوبجيكتيف برينسيبال ديالنا بريمورديال ديالنا لا كوب دافريك سي لو تيتر، والكوب ديال ونحط مع ان بروجي ان كونترا دوبجيكتيف واش هو عارف رياليزابل ولا لا. ما يجيش يقول لنا الشعب المغربي لا لي زوبجيكتيف لا بارك طلعوا بزاف، لا وها الكوت ديفوار راه كتقاتل باش تقتل. نهار قلنا الكوت ديفوار باش ندير نقطه مع الكوت ديفوار. الكوت ديفوار راه دارت واش دارت؟ نو اسمع لي، انت راك جيتي لواحد الدوله اللي عندها اللي عطيك لي مويان. دونك كيبان لك انت بان المنتخب، انا عندنا احساس بان شويه كاين واحد تشتت في المجموعه، خاصه بعد السيد بن عطيه. واش انت مع الطرح ولا هادشي غير احساس كاين عند بزاف الناس؟ لا انا مع الاستقرار ومع مدرب اللي يحترمنا حنايا كدوله ويحترم الجامعه ويحترم لي زوبجيكتيف اللي غنسطروا ليه. لان المغرب ما خصوش يبقى يقولوا غندوز بريمير تور دوزيام تور. لا كوب دافريك لو تيتر بوان بار لو تيتر. لا كوب دي موند نبريباري فرقه 2022 ومنين نتاهل. واضحه افكارك السي حميد، شكرا تبارك الله عليك. مازال معنا النقاش، مازال نقراو الناس بزاف في الصفحه لان كيلومونا على هذه القضيه اللي ما تقراوش. كنقراو خويا امين عقل بحال البارح ملي كان في زامبيا رونار كان كيطلب المغرب باش يجي. رونار مدرب يستاهل المنتخب اقوى دا عمر بوزيتون. كاين اراء اخرى مشات لي تعاودوا تصيفطوها الا سمحتوا الله يخليكم. الامور دابا بالنسبه للمنتخب لا صحافه عندها الحقيقه ولا جامعه تعرف ما تريد سفينتيها والشعب يدور حولها. الله يدينا في الضوء. اجاب اخويا يدينا في الضوء. السلام عليكم محمد امين في دواش. ما نساو السلبيه ديال رونار حيث دوينا بزاف على الايجابيات ونسينا السلبيه. تحيه للاستاذ توفيق السناجي والسي احمد طه سمير المتوكل. رونار خي امين في واحد القضيه، منين كيحقق شي هدف كيبغي يمشي. حسن عاقل رونار خصو يمشي في حاله حيت ما حقق والو لا في كاس افريقيا ولا كاس العالم. خي امين ما كايناش يقول لي ما كايناش تشتت. بوصوفه والاحمدي ديرها بغاو يشاركوا في لاكان ويربحوها ان شاء الله وهذا ما نريده. خضري عفوا يوسف سلام خويا صنهاجي بغي يسلم عليك. خضري يوسف المنتخب كبير من اي واحد، ما كاين رونار لا بن عطيه. هذا عز الدين حرمه الله. منير مبروك تحكيم جيد للحكام التومون وبالاخص السنغالي مالونغ. شكرا بزاف سي منير مبروك كينورنا بزاف. الصحافه مسؤوله لعدم قولها الحقيقه. هذا فخيد ميلتون. بزاف الناس يلوموا الصحافه. واش فعلا الصحافه كتدرج الحقائق على المنتخب الوطني المغربي وكتبغي تكاموفلي؟ واش عندك هذا الاحساس؟ لا هو باش نناقشوا الوضعيه. زعما الصحافه المغربيه سورتو في لا كوب دي موند كنظن بان دارت الصحافه الرياضيه في ليماج ديال لا بريس ما كانوا كيتواصلوا معاهم لا والو. شنو اذا اكزاكتومون كان ايرفي رونار كيتواصل مع المنابر الفرنسيه وهذه كانت معروفه. هذه سورتو على فان لا ديسكاليفيكاسيون ديال ليكيب ناسيونال عطات تصريح ليكيب ومجموعه من المنابر المغربيه حاولوا يتواصلوا مع ايرفي رونار. كان واحد هذا حتى مجموعه من الصحفيين لاموا المسؤوله الاعلاميه ديال الجامعه كانوا قال. ولكن ملي كيكون المدرب كيسطر واحد مجموعه ديال لي ريغل فما خصكش تجاوزهم. شفنا ايضا في لا سيونس دونطريمون قبل ما يمشيو لا كوب دي موند راه مشكل اشكاليه كبيره مع ايرفي رونار مع الصحافه المغربيه. فهذه كانت من احد النقاط السلبيه، كانت من احد النقاط السلبيه لسي ايرفي رونار. على مال هذا ايرفي رونار هو الوحيد في هذا العالم هذا اللي يطبق على الصحافه المغربيه هذه المسائل هذه لي ريغل. علاش دي ديشون مثلا حنا ذكرنا دي ديشون على هو غير معرض للكريتيك. شخصيه عموميه كمدرب ناخب وطني معرض للكريتيك خصو يكون هو تيواجه الصحافه باي نوع من وكيقول بغاش واحد انت راك لاحظت سي تشوف في روسيا كان هو صدامي هو ما تيتقبلش كريتيك. كاين اللي كتجي فاس بشي كيستيونيه ديرونجونت اللي كاينه في الاعلام العالمي تيجاوبك جواب ماشي واعر. حتى المشكله السي امين اللي كان عنده ديال امين حارث ما جاوبش في المجيء ديالو من يلاه جا كان عنده مشاكل كبيره مع الصحافه. وشفنا كيفاش انتقدنا مورا الهزيمه اللي كيسحبنا حنا كنطيحوا فيه. حنا كنقولوا هذه الحقيقه. اما الصحافه قلت باغي رونار يبقى وما كرهش يزيد واحد 15 سنه مع المنتخب الوطني المغربي صراحه. لانه علاش بغيتي ما يبقاش زوين وبيض. علاش ايرفي رونار انا بالنسبه لي المدرب الذي يعرف القاره الافريقيه بشكل جيد. هو سيدي بغى يمشي يعرف القاره الاسيويه. ولكن شفنا في لاكان 2017 ما دارش ان اكسبلوا وكنتكلم على لاكان 2017 سيتي با ان اكسبلوا دو كاليفي في دوزيام. راه ربح دو ماتش وخسر دو ماتش. راه انت اللي تتحدث مع لي زوبجيكتيف. راه انت اللي تقول لي زوبجيكتيف راه ماشي هو تيجي تيقول لك راه انايا غادي نوصل معاك. واش ما عندكش احساس باللي كيقول بان الجامعه باغا تخلص منه او لا بقاتش العلاقه؟ واش كاين هذا الاحساس
ولا هذا فقط غير كلام وتحليل شوف فارغ كاين ما عندوش اون أسس؟ انكيت اللي دارها موقع 360 اللي بغيتي نتكلموا عليها نتكلموا عليها بشكل مش مشكل ما عنديش مشكل ذكر المصدر حنا في برنامج مفتوح ذكر المصدر فيه حق. لونكيت تقول اولا من بعد كاس افريقيا اللي هضر عليها السي طلال كان هناك جوج ديال الشخصين يعني مقربين لفوزي القجع رئيس الجامعه ما عجبهمش الحال على النتيجه اللي حقق المنتخب الوطني، يعني الوصول للدور الثاني رغم انه ما وصلناش للدور الثاني واللي تقول السي طلال ماشي اكسبلوات الدور الثاني ما وصلناش ليه من 2004 وهذا في حد ذاته راه كان تيشكل واحد الهدف وواحد لوبستاكل بالنسبه للمغرب. اذا كاين واحد الاشخاص اللي ما عجبهمش هذيك النتيجه وظنوا بانه المنتخب الوطني كان خصو يمشي ابعد، وكان خاص المشوار ديال ايرفي رونار يوقف في هذاك اليوم اللي سالينا معاه كاس سالينا من الدور الثاني ديال كاس افريقيا. من بعد جا المشكل ديال بن عطيه اللي اعلن الاعتزال ديالو الدولي. وبن عطيه ابخي لا فوت اللي دار مع المنتخب بن عطيه كان لاعب مقرب ومحبوب عند ايرفي رونار. ايرفي رونار تنقل شخصيا لايطاليا وقنع بن عطيه باش يرجع المنتخب الوطني المغربي. هادشي كامل شكل واحد العوائق وشكل واحد الاشياء اللي فكر فيها ايرفي رونار بشكل كبير، يعني ضراته في خاطره كما تيقولوا. المساله الثالثه وصل العلم ديالو بانه الجامعه تفاوضت وحيد هاليهودزيتش قبل المونديال، وهذه كانت واحد الضربه قاضيه بالنسبه لايرفي رونار. المساله الرابعه على بعد 20 دقيقه من التوجه لمطار سلا باش يمشي المنتخب الوطني المغربي لسويسرا تفرض واحد الشخص اللي هو ستاجير في التغذيه ونقولوا كل شيء على الرحله ديال المنتخب الوطني المغربي مشي في الطائره. انا تقول لك على حسب ديال الموقع 360 هادشي اللي خرج. ولكن واش هادشي كاين ولا ما كاينش؟ يكذبوا هادشي الجميع. احنا بغينا توضيحات لان احنا ملي تنقراو بحال هادشي راه سي اون انكيت وكل شيء خصنا نعرفوا واش حقيقه. كتقول على حسب هذاك اكزاكتومون. ديما ديرها في كونديسيونيل باش راه هادشي اللي قلنا فقال لك السيد قالوا بانه ابن شخصيه بارزه ديال الدوله وتفرض على ايرفي رونار. ايرفي رونار ما عجبوش الحال وطلعوا للطياره وكانت اجواء غير سليمه نهائيا، وذاك الشخص رجع من بعد يعني رحلوه. دونك علاش ما قالش هادشي قبل ما يدخل سويسرا للمغرب؟ لا هو رجع دونك الا كان هادشي بصح رجع مثلا. ولكن حنا من الديبار لا او لا لان المنتخب الاسباني ولو هما ضيعوا مشاركه دابا لاسبانيا ولكن ما سمحوش في هادشي. فوتي مع الريال وما علمتيناش وعرفناها حتى 5 السوايع قبل ما تعلن. دونك انت ما احترمتيناش الله يعاونك سير في حالتك. ولو انهم ضربوا المنتخب الاسباني وهنا في كاين شويه الفرق. حنا دابا هذا كدوي انت على حسب واحد التحقيق دار على حسب الموقع اللي ذكرتي دابا اللي 360 ما عرفناش واش حقيقه، ولكن كلامك فيه بزاف الصح. هو حقيقه او كذوب خص تعطينا حقائق ديال هادشي. واش فعلا كان شكون غيدير هادشي؟ بيان سور السي احمد شكون خصو يدير هادشي؟ خص الجامعه ولجنه التواصل ديال الجامعه هي اللي تواصل. وهذا هو المشكل اللي كان. حنا كنلاحظنا على لازينا نرجعوا من البدايه ديال رحله المنتخب. المشكل الاول فين كان في لا بريزونطاسيون دي توني داروها بطريقه سريه. شفتي المنتخب المصري وكيفاش اعلنوا على لي توني ديالهم في الملعب ديالهم امام الجمهور ديالهم. حنا شفنا المشكل الاول كيفاش بدا. فداك الشيء داز جو سري ما خرجوش. ما كانش داك المنتخب الوطني ما توادعش مع الجماهير ديالو قبل كاس العالم. وهنا كيتطرح عده علامات استفهام. واش ايرفي رونار هو اللي فرض هذا الشيء على الجامعه؟ واش كان قرار من الجامعه؟ فهنا كنتمنى بان ومن بعد تدوينه الاخرى ديالو نتساءل واش فعلا العلاقه باقا هي هذيك، واش فعلا كيتذاكروا. بزاف الناس كيقولوا ما تعيطوش ليه، راه قدامك وما تيسولوكش وتجاوبوا. فما بالك تعيط ليه ويهز التليفون ويدوي معك، وهذا حق ماشي واحد نفرض عليه التليفون ويدوي معك باش يكون معك صراحه. تفضل سي توفيق. برجع مع سي احمد كثير في الحوار ديال فوزي القجع مع ميدي ان قناه تلفزيونيه هو الكلام على الشخص على فوزي القجع نفسه اللي قال بانه بالنسبه للجامعه غير مرتبطه بالاشخاص سواء بقى هو او ما بقاش خاص الجامعه تكمل على حساب الاستراتيجيات اللي عندها. الخروج والكلام على امكانيه او التلميح بالرحيل ديالو هو ايضا من رئاسه الجامعه ما فهمناش. ما فهمتيش انت. دونك نقدروا نعيشوا صيف ممكن هو ماشي في صالح الكره المغربيه. كنعرفوا بان لي زيليميناتوار ديال لاكان قربوا 2019. فمن الاحسن استمراريه. هو لا بقى ايرفي رونار ولا مشى ايرفي رونار خص تكون اون كونتينيتي، خص تبقى الاستمراريه. ناخذ مكالمه. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. مرحبا، الاسم والمدينه؟ نسيم من طنجة تخت علي الخط قبيلتي. مرحبا سي نسيم.
انا نهضر معك على كاس العالم ثم رونالدو. بالنسبه لكاس العالم السي امين، بالنسبه للمنتخبات اللي عملت المفاجات او تقصت المنتخبات الكبيره بحال الارجنتين ولا المانيا ولا اسبانيا، بالنسبه لي انا منتخبات اللي ما خدمتش، عملت اخطاء كبيره لا من الاداره ولا من المدربين الى بحال المانيا. بالنسبه للارجنتين الاداره كتحمل، بالنسبه لاسبانيا الاداره اللي كتحمل، لان من الصعب ان تستغني على مدرب باقي 48 ساعه. وانا كنت قلتها لك قلت لك راه غادي يخلقوا، ولكن هما شافوا حاجه اخرى. هما بالنسبه لهم ما كانش احترام منه بانه يتفق ويسيني مع ريال مدريد بلا خبارهم. كنظن امين هذه ماشي اول مره كتوقع، حيت لا هادو ما قبلوش وي، حيت وقعت مع هولندا وقعت مع ايطاليا. هي ايطاليا كونتي دار معاهم كوب دوروب وهو مسيني في تشيلسي. وي. وبالنسبه لاسبانيا البارح واحد الرقم ان الراموس مرر تقريبا 170 تمريره، غير 1000 تمريره كانت في الماتش كامل. غير راموس 170 تمريره وروسيا كامله 155 تمريره. وشكون اللي تاهل في الاخر؟ تاهلت روسيا. هادشي ديك هذا علاش واش هذيك التمريرات وديك التيكي تاكا ديال اسبانيا، واش بعض المدربين ما كيعرفوش يخدموها بحال اللي كيخدمها غوارديولا؟ بزاف هو غوارديولا ملي خرج من الاسبان راه ما بقاتش خدامه مزيان، وملي خرج من المانيا ما بقاتش خدامه مزيان، وهذا واقع. لان واش كيوقع هو تيأثر على ديك البلاد، تيكون عنده 7 اللاعبين و8 تيكونوا هاضمينها هذيك الطريقه، وتيدخلوا معاهم لاعبين اخرين. ويمكن دوك المدربين ديال دوك المنتخبات كيسولوه تيهضروا معاه لان عنده دي برانسيب فيها. هو هاد لي برانسيب ما بقاوش عند المنتخب الاسباني. مابقيتش كتشوف ان ميليو تيران تيبلونجي ما تيلعبش فيها، هو مهاجم كلاسيكي بحال داك دييغو كوستا، ما تيلعبش فيها هو يا لعابه في الميليو تيران ما تيزيدوش كاع بحال كوكي ولا بحال بوسكيتس. واخا بوسكيتس كان عنده ولكن كانوا معاه جوج كيزيدوا. دونك بزاف لي برانسيب ماشي هما ديال غوارديولا اللي كيدير في ديك الطريقه ديالو. بالنسبه لرونالدو السي امين كيبان لي انه وقيله رسميا رونالدو ما بقاش في المنتخب. لا رسميا لا، ما نقدروش ناكدوا خبر. لا ماشي رسمي. انت تحليل لك لهذا الواقع دابا، هذا تحليل ديالك. تحليل لهذا الواقع هذا رسميا بحال كنقولوا خبر اللي هو ما كاينش. وانا بالنسبه لي امير رونالدو ما نجحش واحد بالنسبه لي ما نجحش حتى 60%. واخا بزاف عليه عمل انجاز، انا ما ليتش انجاز عمل رونالدو في المنتخب المغربي. الاقصاء من الدور الاول كاس العالم راه فشل. دونك بالنسبه لك انت واش علاقه باقا ولا سالات؟ لا بالنسبه لي سالت. نعم. وشكون بالنسبه لك انت كاين اسماء كتستراح؟ وحيد بيرت فان مارفيك، لورون بلون. انا اللي شفتو مزيان وداز في قاره افريقيا مزيان هو واحد جوجي مزيون هذاك. نعم. شكرا سي انا. تبارك الله سي نسيم، كنتي معنا من طنجه. وهي السؤال اللي غندخلوا به مع الاخوان هو الاختيارات البديله الا كان فعلا هذا الشيء. واش بقى رونالدو اللي توفيق تيقول ودي انا بغيت يبقى 15 سنه، تيهضر بصدق. سي احمد ديوك لا سيدي لا للمساومه، نو الشونطاج. وهذه اراء تختلف وكل واحد عنده الحقيه في الراي ديالو من الزاويه ديالو. كل انسان من انجاز حقق رونالدو باش يتفشى علينا خويا امين عز الدين حرمه الله، بحال اللي جاوب اسامه نهار سولو عمر مزيان، بحال اللي جاوب اسامه نهار سولو اللعابه ديال الاكاديمي. خويا امين، لماذا الصحافه المغربيه تصل رونالدو على الحقيقه؟ الصحافه ديالنا لا تتحرك بغين لا اظرف اسمح لي، والسفريات عكس الصحافه الفرنسيه والمصريه دائما تبحث عن الحقيقه. تقدر تتكلم عن الصحافه ودير خدمتها، ولكن اظرف تهمه. ما شوف راه هذيك مساله مثلا مشكله ما كاينش باش ما نكونش انسان عندك دابا الجنه، نو. ولكن اذا كان عندها علاقه بضمير، وكل ضميره كيفاش داير. كاين اللي ضميره مزيان، كاين اللي ضميره سمح له انه يدير هكاك، ولا في الاخر الله اللي غيحاسبوا المهنيه ديالو. اما باش غنبداو نتهموا في الناس ادرواتي غوش صعيبه، حيت انت السي رفيق ما نبغيش يتهمك هنايا، ما نسمحش بهذه المساله. رونار بغى يمشي الله يسهل على ابراهيم العسري. خي امين غلطه ليك في اللايف ديك الساعه، خبير في التغذيه متدرب الدابز هو. والخي امين قلتها لك في اللايف، كيقول لك خبير. لا انا ما قلتش راه ما كايناش. السي توفيق عطاني مصدر خاص بتحقيق ديال واحد المنبر اللي هو قلت له ودي حنا بالنسبه لنا هذا تحقيق للنفي والتاكيد من طرف الناس اللي عندهم الاختصاص. وتا سي توفيق مشينا بنفس الطرح. هو السي امين كان خص يكون التواصل كما اكزاكتومون. هذا هو راه حيت ما كاينش تواصل هو علاش كاين التاويل والقيل والقال اكسيتيرا. الله يسلك اخويا امين. ضحى حفيظ ابو الفليده شكرا. علاقة رونالدو مع المنتخب انتهت، الله يسهل عليه. كانت له ايجابيات وايضا سلبيات، منها اختيارات، والمقاولة الاولى كان سبب
في الهزيمة بوضع المرابط ظهير أيمن وكعبي لاعب رسمي، هذا وهيب. محمد بن نادي لقد أخذ هيرفي رونار لقد أخذ هيرفي مساحة من الحوارات والتحليل أكثر من اللازم بشهادة كل المحللين العالم. اللاعبين المغاربة عندهم تكوين أكاديمي ولاعبين في مستوى اللاعبين الكبار، ولم ننال معه أي لقب، والواقع أنه أتى من المغرب من أجل الحصول على كأس إفريقيا والتأهل لكأس عالم وتجاوز الدور الأول، ومع الأسف لم نحقق أي نتيجة إيجابية لا في كأس إفريقيا ولا كأس عالم. هناك أسماء مطروحة لتدريب المغرب، هل هي الأفضلية للمدرب المحلي أم أجنبي؟ هو ما كاينش، وإذا كان أجنبي 100%. تحية غالية للأخ محمد أمين ضيوفي الأعزاء صناجي توفيق وأحمد طلال، وعلى رونار الذهاب رغم أنه أضاف في تاريخ مشاركته في كأس العالم. آراء تختلف وهي كثيرة الإخوان. الأسماء والطرح. سي أحمد، واش إلا مشى أنت مع أنه يمشي؟ واش الوقت كيسمح لنا نجيبوا واحد بعيد على المحيط العربي والإفريقي؟ وهو دولة سميت واحد، يمكن واحد آخر سنة درب في المغرب كانت في سنة 89 على ما أظن. كان في الجزائر، كان في الجزائر، وعندهم لاعبين شبيهين باللاعبين المغاربة اللي دا عصبة الأبطال مع الرجاء. هو اللي الأمر اللي بغيت نتكلم عليه هو إيرفي رونار كان جد محظوظ في التايمينغ اللي جا فيه ليكيب ناسيونال. الذاكرة خلى واحد ما خلاش، خلى اون ايكيب ستابل، اون ايكيب ناسيونال. يمكن هو جا جمع لي كلون. حاجة أخرى شفنا الأندية ديال في المغرب كالوداد البيضاوي، كالمنتخب المحلي اللي كان ما استعنش بهم الشان، كانت واحد الازدهار، واحد الفتره جد ايجابيه للكره المغربيه، واللي إيرفي رونار كان يقدر يبروفيت اكثر من هذا التايمينغ هذا ويدير اشياء اللي تكون جد ايجابيه. فشفنا هو حقق نتائج، ولكن شفنا عدم اشراك اللاعبين المحليين، وهنا طرحت عده علامات استفهام. كان علامه استفهام ايضا على مجموعه من رؤوس حربه لاعبين كوليد ازارو اكسيتيرا. هنا فين كنعرفوا بان الاختيارات ديال سؤال جواب السي احمد الا سمحتي الله يجازيك بخير. واش الامكانيه دابا بالوقت تسمح بان داك الشيء درنا مع الزكي، حيدنا رونار، رجع رونار وركب على التران وزاد؟ واش نقدروا نديروا هذا؟ انا كنظن بان الظرفيه والجامعه الملكيه المغربيه كتسمح لاي مدرب اللي جا ويكون عندهم بيان سور النيفو ديال ليكيب ناسيونال باش يستمر هنا نفس المعطيات بالنسبه لان كاينه الارضيه باش نمشي. كاينه الارضيه. كتفق مع الطرح؟ تتفق معاه، خصوصا انه الا كان متاكد الرحيل ديال إيرفي رونار فغادي تكون واحد المساله عاوتاني منطقيه باش من يعني نقولوش قبيله ذكرت بانه انا إيرفي رونار بزاف الناس كيشاركوا. انما هو ملي تتفكر مزيان في الموضوع تتلقى بانه مجموعه من اللاعبين اللي ما مشاوش للمونديال ديال روسيا يقدر يتقلبوا على رونار، يقدر ما عمرهم يجيو يلعبوا مع المنتخب، لان راه هذه فرصه يقدر ما تعاودش. تجي حتى لاخر فتره ما تتعيطش لهم يمشيو للمونديال، وتنعرفوا بانهم مجموعه من اللاعبين تزادوا في السن، يعني كبروا، قدر ما يشكلوش النواه ديال المنتخب خلال الفتره المقبله. اذا قدر رونار يلقى واحد الصعوبه في ادماج اللاعبين اللي ما مشاوش للمونديال. اذا الطرح واش يكون قريب ولا ما كاينش مشكل؟ عندنا ارضيه فين نجيبوا اي مدرب يقدر ينجح الان. اي مدرب يمكن يجي يمكن ينجح، لانه عندنا مجموعه من اللاعبين شبان دخلهم. هذه خاصيه وميزه ديال إيرفي رونار على المنتخب اللي فات، يعني تقريبا عندنا واحد 8 ولا 9 ديال اللاعبين كلهم عندهم 19 20 سنه. اذا فعندهم اون كارير في ليكيب ناسيونال، ويتزاد عليهم لاعبين كبار. يمكن ذكر السي طلال كانت مجموعه من الاخطاء بالنسبه للاختيارات، يمكن المدرب الجديد يستفد من هذه الاخطاء ويعيط على اللاعبين اللي ما كانش اللي ما تناداش عليهم من طرف رونار. ناخذ مكالمه. الو، وهي تكون اخر مكالمه في حصه اليوم. الو، السلام عليكم. مساء الخير خويا امين. مساء النور. هي نورمالمون من الامارات المكالمه، واظن انه سي مراد. مراد معك اخويا امين. مرحبا، تفضل بدون مقدمات اخويا مراد، تفضل باش نستغلوا الوقت. باش نكملوا على الهضره ديالكم اللي قلتوا ديال المنتخب الوطني والمدرب رونار. بطبيعه الحال المغاربه كاملين كانوا متفقين باش رونار يبقى بما فيه خير وصلاح للكره الوطنيه بطبيعه الحال، ولكن بما انه ما حبل الود تقطع بينه وبين الجامعه الملكيه، وحتى هو كيبان لي باغي يمشي، ما كاين حتى شي مشكل. اي مدرب كيبان لي غادي يجي غادي يقدر ينجح. ورونار انا نقول لك واحد الحاجه، من المدربين اللي فيما كيوصل لشي امزاج وكيبان ليه بانه ما بقاوش عنده حلول وما بقاش عنده طموح كيمشي. وانا كيبان لي بانه جرب مع المنتخب كاس افريقيا وشاف مجموعه من الاشياء في كاس افريقيا والمقابلات والظروف اللي مرت فيها، على الرغم من انه خبير هو في كره القدم افريقيا، بان ليه بانه بعيد انه يفوز مع المنتخب الوطني باللقب، لان هو كان كما كنقولوا وصل للقمه ديالو. البلافون اللي يقدر يعطيه في الكره مع المغرب اعطاه.
دونك ما بقاتش عنده الاضافه. هو من المدربين اللي ما كيبقاش عنده ما يضيف نعم كيمشي. انا بالنسبه لي كنت كنتمنى انه الا مشى هو يرجع الزاكي. انا هذا بالنسبه للراي ديالي. يعني لا هي الا مشى هو مستبعد يرجع. هذه النقطه. هي انا تنظن مستبعدة بطبيعة بان الحال. يمكن من هنا ل 10 سنين عاد باش نقدروا نشوفوا مدرب مغربي في المنتخبات الوطني في المنتخب الوطني. هو ممكن ما غاديش نشوفه، ولكن حنا كنهضروا على مصلحه الوطن بانه لا لا الوطن ما عنده علاقه بالمنتخب. الوطن الوطن مراد خويا الا سمحتي، الوطن شيء والمنتخب وكره القدم شيء اخر. انا ماشي ما متفقش معك، انا عطيتك اي معلومه اللي تيق بيا هي اللي غتكون. تنظن انا من 10 سنين صعب نشوفوا ناخب مغربي في المنتخب الوطني المغربي. لا راه ماشي صعب، ما غاديش يكون اخويا امين، وما عارفين علاش هذاك الشيء بيناتهم فهمتي ديالهم، وما خاصهم مدرب كيهضر بالفرنسيه. المهم ما عليناش، حنا كيبان لي الاقرب بطبيعه الحال المدرب غادي يكون من دوله فرنسيه تقريبا، من الدول اللي كتكلم باللغه الفرنسيه. الا ما كانش واحد يقدر يكون شي بلجيكي او لا من هاد الطينه، يعني ما غاديش يخرجوا على جوج ديال الدول. بالنسبه لكاس العالم اخويا امين، الناس اللي كتقول ضعيف بالعكس، انا كيبان لي كاس العالم كيمر في واحد الاجواء تاكتيكيه كبيره، وكاين تقدم ديال بعض الدول اللي كانت كتساير وكتواكب التطور التقني والبدني ديال كره القدم في العالم كامل، وهي اللي غادي تكون مستقبلا كتحكم في الكره. نعم وكاينه بزاف دول من هاد الطينه. وشكرا بزاف سي مراد، تبارك الله عليك، كنتي معنا من الامارات اليوم في حصه اليوم برنامجكم تكتيك. نقاش كان شيق كاين فيه بزاف. لماذا يزعجكم؟ اعطيني بعدها اسم ديك وضوح الرؤيه اسم الزكي. سؤال موجه لكم حميد امين. بالعكس، ومن اكبر الاصدقاء اللي عندي في الساحه الكرويه في المغرب هو السي زكي بادو. هذه واحد، ومحتاجش انا نبرر هذه المساله، غير انا قلت ليه مغربي ماكش الزكي. هذه واحد باش تعرف. ثاني حاجه، الا جا مغربي ولا كان في الزكي غنكونوا من الاولين اللي كنصفقوا هذه المساله، على الاقل نلقاو معاه نتواصلوا. ملي كنا كنهزوا التليفون كان كيجاوبنا، تيعطينا معطيات، ملي كنقول ماشي كيعطينا اخبار، تيعطينا معطيات كنتكلموا معاه. هذه واحد. جوج، بالعكس انا عطيتك غير معلومه تنظن باللي انه كاينه مرحله جديده، وبين ان الوسط الكروي المغربي اللي تيتحكم في الدهاليز، ماشي محمد امين ولا سي احمد طالع ولا شي، مقتنعين بان المحترفين المغاربه كيخصهم يتعاملوا مع مدرب اجنبي. يمكن صح او غلط، هذه قناعه ديالهم لا اقل ولا اكثر. تيقول لي علاش ما كتناقشوا مرحله ما بعد رونار؟ لم نناقش مرحله ما بعد رونار. قلنا انه الى طرح هذه المساله واش هي في محل اول حاجه، واش الوقت يسمح، وإلا كان يسمح كيفاش يقدر يكون التغيير. ما قلناش لا راه خصو يكون التغيير، هذا هو اللي كاين، واراء الناس تختلف. سي احمد طلال، شكرا جزيلا. شكرا لك على الموقع لو سي تي في. مرحبا بك، ونتمنى تكون ما تكونش هذه اخر مره. مرحبا، صادفوك. شكرا كثير. شكرا سي توفيق الصناجي، كنتشرفوا كثير ديما بالاستضافه ديالك. شكرا. كان نقاش شيق معكم. السي خالد فرحان، السي محمد الواحي، نتوما بزاف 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 متتبعين ديالنا. غدا ان شاء الله نفس الموعد كنتلاقاو في تاكتيك مونديال على اوريزون تي في. الى اللقاء.